السلام عليكم، عواشركم مبروكه. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ متتبعين حسناء في هطاي اللي اول مرة غادي يشوف هذا الفيديو هذا، ما تنساوش تتابعوني واعجاب الفيديو، تخليوا لي تعليق فضلا وليس امرا. هذا الفيديو هذا شاركته معكم نهار ديالي كامل كيفاش داز وداكشي اللي كنوجد. خليكم مع الفيديو. البنات شوفوا شنو صايبه اليوم للعشاء. كنلقى ليا اختي في الحوت مريت، بغيت ندير شلاضه نسيت، والله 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 بلانقص كاع، بلاش شلاضه، بلاش اختي، بلاش. محمد جاب ليا ثاني داك الحوت اللي كان جابو ليا شحال هذا فاش تغالط لي مع المزكيد. المهم ها كيبقى يدير لي ديك هبال تربح، ملي كنقول يجيب ليا المزكيد كيمشي يجيب ليا هذا. ثالث مرة غادي نمشي انا عند مول الحوت نوريه علاش يقل. المهم نزار ما كياكلش الحوت، ادم ما بغاش ياكل الحوت، donc حنايا بجوج انا ومحمد وزينب شوفوا واش تاكل ولا ما تاكلش. هنايا نزار معزوز عليه الروز، قالك هو لا باغي غير الروز، صايب ليه طنجره ديال الروز، هو بغا غير الروز، صايب ليه طنجره ديال الروز. قلت ليه غنقلي لكم معاها بطاطا وذوق هاد الحوت ربما يعجبك. المهم قال لي انا الغرض اللي عندي هو الروز، انا غير الروز، عطيني الروز مع المايونيز صافي بارك عليا. المهم قلت ليه ذوق الحوت راه كاين هنايا، شوفوا راه يعني راه خير الله، قلت ليه ذوق الحوت ربما يعجبك. قال لي نشوف، هو اصلا ما كياكلش، ما عندوش مع الحوت، خاص تحطي ليه انواع ديال الحوت. اشنو كياكل في الحوت؟ الكالامار والكروفيت. شتي هذا نفسو غالبه، نزار نفسو غالبه اختي، الكالامار والكروفيت. ولي ويلي امي، شوفوا الناس اختي ياكلوا الحوت، ما يضحك علينا اختي هاد السيد هذا. وكنتسنى في محمد راه مشى يجيب لي بطاطا، باقي كاع ما جا يجيب لي بطاطا، نخلي لنا البطاطا فيها نحطها ونقليها في هذيك المقله الصغيرة. المهم انا خدامه شوية هنا وهنا، هو اختي هادشي اللي كاين. صورت لكم مقاطع. عرفتوا اليوم البنات كاين واحد الهوا، شوفوا راني غسلت داكشي لي زورو داكشي. عرفتي اليوم كاين واحد الهوا، اش غادي نقول لكم؟ شوفوا الشجر الفوق، شوف واحد الهوا زوين بارد. ملي كنخرج من الكوزينة سخونة كنخرج للبالكو كيضرب معايا داك الهوا بارد زين اختي. يلاه كي شفت الورده ديالي، شوفوا الوريده ديالي فتحات جوجات، يلاه الشتا. البنات شوفوا القزبر بدا كيطلع، اما النعناع ما صدقش. المهم بلاتي نوري لكم هادشي الفيديو. الفليفلات راهما جايين اختي كينوضوا، ايوا اختي تبارك الله ما شاء الله. ندخلوا اختي نقلبوا الحوتات، اختي نقلبوا الحوتات، نقلبوا الحوتات قبل ما يتحرقوا لينا خايتي. ها هي البنات العشية وجدات، الروز ديالنا، بطاطا، مالك الحوت جا على الزوينات وبديك العطريه والحامض، الله يتاج فن. طيت معاهم هذوك الفليفلات حارين. ايوا صافي اختي، هادشي اللي قسم الله شاركنا معاكم. هنايا البنات مشى محمد تقدى ليا على حساب غدا. المهم قلت ليه شنو يجيب، هادي كاع ما قلت ليه يجيبها اصلا، جابها الزبدة. هادو عويدات اللي قلت غادي نصايب فيهم الصدر ديال الدجاج، وهادو القطايف غادي نصايب بهم واحد الحليوه بحال هكا، كتجي شي حلوة يعني بحال الشكل ديال الكيكه. المهم كدار في ال moule. ها نتوما قطايف قلت يجيب لي جوجات كداروا بالكركاع، معروفة هنايا عند الاتراك. جاب لي الصدر البنات، خوالكم ولا الصدر بوحديتو غالي، تمشي تشري دجاجات جوج دجاجات حسن لك ما تمشي تشري الصدر. بقيمة الصدر واحد تشري بيه اختي جوج دجاجات، ولا الصدر غالي ما عرفتش علاش. المهم جاب لي هنايا البيض، وهنايا جاب هاد ال peynir. الصراحة هاد الفرماج عندهم واعر، هذا هو داك اللي كيديروا به هذيك الاكلة اللي كتبقى فحال هكا كتطلع بالزبده، ها هي هما حاطينها هنايا شفتوها. هاد ال peynir هذا الصراحة واعر، الطعمه ديالو واعرة. وهاد الاكلة هذه اللي كتبقى تجبد شنو سميتها، اش كيقولوا ليها؟ سول ادم. ادم اشنو سميت هذيك الجبن اللي كيديروا بالزبده؟ هذاك الجبن اللي كيديروا بالزبده كيبقاو يطلعوه بالمعلقه. قالت ما كيفهمنيش. سميتو البنات كويماك، كويماك هاد الاكلة هادي سميتها كويماك، صراحة واعرة. قلت لمحمد بما انه جبتي لنا هذا صايبها لينا ثاني، زار عجباتو وانا عجباتني، اول مرة كناكلها. شحال وانا في تركيا 10 سنين، ولكن في هاد المدينة هادي راه مشهورة بزاف. وهاد الجبن هذا عندهم هنا بزاف في المحلات، فين ما كدوزي عندهم هاد الجبن هذا. في انطاكيا ما كنشوفش كاع هاد الجبن هذا، ما كنشوفوش حيت هما يعني مشهورين بهاد الاكلة هذه. هذاك الشيء علاش فين ما كتدخلي شي محل كتلقاي فيه غير هاد الجبون هذا. قلت ليه صايبه ليا، قال لي راه خاص شي واحد يكون معلم. قال لي داك الولد اللي معنا راه من هنا وما كيشدوش، يعني ما كيشدهاش مزيان، يعني خاصها تصدق، ما كيديروا فيها الطحين وما عرفتش كيفاش. دابا ندخل اليوتيوب وغادي نشوف كيفاش كدار. كيف ما قلت لكم هنا البيض، هنا جاب لي هاد السجوك، هذا السلام سجوك يعني ماشي السلام سجوك. انا راه كنت جيب الكاشير ومشى جاب لي هذا. هنايا البنات جاب لي 3 ديال الدجاجات غادي نقطعهم. المهم انا ناوية ندير الصدر، وطلعت اللحم باش نديرو كفته، خرجته من الفريغو. ان شاء الله لا عشنا. المهم حنا غنشوفوا شنو غنديرو، حنا كنبروغراميو وهنا الغدا يحلى. هنايا كاينين 3 ديال الدجاجات خاصهم يتقطعوا ويتغسلوا بالحامض اختي والملحه ضروري. وهنايا الحليب، وهنايا جايب ليا هاد جوج لبنه، اللبنة هادي زوينة كتجي حتى تشيز كيك زوينة صافي. المهم هادشي التقضيه هادي اللي مشى جابها ليا ما كتساليش، التقضيه ما كتساليش، واخا كتقولي غنمشي نخرج نتقدى للسيمانه ولا 15 يوم ولا هذا ما كيساليش اختي، التقضيه ما كيساليش. شوفوا غير هاد الشويه هادي جابت 2000 ليرة، هاد الشويه هذا 2000 ليرة مع واحد اللعيبات ديال الدراري الصغار تشيطوس وداك البيموات وداكشي ديالهم 2000 ليرة. يلا اختي بقاتش العيشة، ولات العيشة صعيبة في تركيا اختي. قال لك البنات بغاو يجيو يخدموا في تركيا، فين غتجيو تخدموا في تركيا؟ قولوا لي فين غتجيو تخدموا، ما حيلتكم من الكرا، ما حيلتكم من الغاز، ما حيلتكم من الضو والماء. قولوا لي فين غادي تجيو؟ بقاو اخواتي جالسين في بلايصكم، عندكم ما تجيو. الخدمة راه ماشي في تركيا، الخدمة راه في اوروبا. تخدموا وتجمعي شوية تحت منك. والناس اللي في اوروبا راه تشوف واش كيجمعوا ولا ما كيجمعوش، مع هاد الحياة اللي ولات هنايا بحال هكا صعيبة. ما عليناش. دابا البنات ناوية ان شاء الله نصايب شي بطيبيطات ومسيمنات، نصايب شي حاجة قليله. المهم راه عندي الطحين جبتو ديك النهار اللي مخلط، جبتو من ميغروس، جبت 2 باكيات هاد المرة هذه. اي حاجة كاينه هاد النهار هذا غادي نشاركها معكم. المهم هنايا الكبيدات ديالي غادي نبداو نصايبو اختي في الحلوة اللي قلت لكم ديال القطايف. غادي ندير هنايا اختي الزبدة، اقل من 100 غرام البنات. نقطعها غادي نزيد عليها واحد المعلقة مع 5 المعالق ديال السكر، 1 2 3 4 5. البنات شوفوا راني قورمت هذيك القطايف ديالكم مع زك الزبدة والسكر، وبدات كتصوني عليا، صونات عليا مرت لوسي وحليت الكاميرا تهضر معايا حيت بغات تقول لي على دوك الحوايج وداك الشيء اللي كانت كتحول فيهم ديالي ديال الدار، داك الشيء علاش اضطريت انني نقطع. المهم هنايا القطايف هانتوما راه تحمروا صافي، غادي نطفي عليهم، اصلا محمرين غير درتهم مع داك السكر. هنايا البنات الكركاع راني طحنته بزاف، الكركاع ما كانش عليا ندير ليها الطحنه كاملة، دابا راني جالسة كنقطع فيه شوية، هذا طروفه طروفه جالسة كنقطع فيها صافي. هذا غادي نطفي عليه، من بعد غادي نزيدو عليه كاس ديال الكركاع، كاس ونص ديال الكركاع. هنايا البنات غادي نديرو اختي الليترو ديال الحليب، غادي ناخذ ديك الكاميرا الاخرى عندي فيها الروز وما فياش اللي بدل يحيد يخويها ويغسل. اختي عييت والله لا عييت بحق الله، الا من الصباح والله الا باقي كاع ما جلست، عييت بصح ملي كليت، ملي بغيت ناكل عاد جلست. عرفتي القدام ديال رجليا كينغلو عليا كينغلو. المهم خدينا ليترو ديال الحليب، غادي نديرو البنات 4 ديال المعالق ديال الدقيق، 1 2 3 4، وغادي نديرو 3 ديال المعالق نشا، 1 2 3. نديرو كاس ديال السكر ونحركوا هاد المكونات هادو اول حاجة مع بعضياتهم. البنات حركوا عاد شعلوا البوطه، حيتاش النشا والطحين كيتكبلوا، ضروري من التحرك عاد تشعلوا البوطه، ولا غيبقى لكم داكشي لاصق لتحت وغيتحرق وغيولي عندكم المذاق خايب ديال هاد الكريمة ديال المهلبيه. شوفوا انا حركت، غادي نزيد دابا البنات صفر بيضة، عاد غادي نشعل البوطه. هانتوما زدت صفر بيضة، حركوها حتى هي مزيان. عاد دابا غادي نشعلو اختي البوطه. غادي يبقى لنا الفاني والكريمه، غادي نخليوه هو في الاخر حتى غادي نطفيو على هاد المحلبيه تقريبا بشي ربع ساعة، عاد غادي نزيدو الفانيليا وغادي نزيدو ديك الكريمة. والبنات انا استعملت هنايا هاد القطايف هادو راه وريتهم لكم، هنايا مكتوبة فيهم 200 غرام، نتوما غتستعملوا 300 غرام في الليترو ديال الحليب، غتاخذوا 300 غرام. انا من هنا درت واحد شوية، زدت على ديك الباكيه الاخرى اللي فيها 200 غرام، وتقدروا تحتفظوا به في الثلاجة، ديروه شي ميكا وسدوا وديروا به تحلية في الكيسان كتجي زوينة. البنات هنايا غادي نزيد شي حبات ديال الكركاع، غادي نقطعهم بالموس، حيت اختي هذاك الكركاع اللي درت في الاول تطحن كامل ولا منيل، يعني ما غاديش يجينا زوين في هذا، وغادي داك المذاق ديالو زوين، ولكن خاصو يبقى الكركاع بحال هكا، خاصو يكون مقرم انا شنو كيقولوا ليه، مهرمش، غير مهرمس صافي. انا مشيت بقيت نطحن فيه، بقيت تابعه دوك الحبات من الفوق يطحنوا لهنا يطحنوا لهنا يطحنوا، تطحن تنيل هذاك الكركاع كامل. المهم دابا خاصني نزيد دابا هاد الكريكيعات باش يجي داكشي باين، حيت هادي كيديروها بالكركاع. وهنايا البنات صافي غادي نجي نبقى نحرك في هذه باش ما يتحرقش، هي ضروري البنات من التحراك حتى تحصلوا عليها كريمة، حيت لا خليتوها ما حركتوهاش غينزل داك الدقيق وداك الدقيق وداك النشا وغادي يتحرق لكم لتحت. اي كريمة البنات تحرق لكم راه ما كتبقاش صالحه للماكله، ما كتبقاش صالحه ديريها في اي حلوة ولا حتى شي حاجة. علاش؟ حيت كتولي محروقة، ريحتها كتولي خايبة، كتخسر لك الطعم، كتخسر لك المذاق ديال الحلوة. تشوفي شي نهار تحرقت لك بدلي يا اختي، بدلي الكريمة الا كانوا جايين عندك شي ضياف ولا هادي باش ما يضحكوش عليك، ديري شي حاجة اختي تحمر الوجه. حيت انا كنقول لكم هادشي مريت فيها شحال من مرة، ماشي كنقول لكم حيت professionnelle، لا، حيت مريت في هاد الغلط شحال من مرة. كندير هي محروقة كتخسر الطعمه ديال، خسر الطعمه ديال الحلوة. صافي انا هنايا البنات طفيت عليها البوطه، حيتاش مازال هي غادي تجمع، شفتوا مازال غادي تجمع، يعني مازال غادي تولي عاقده، شفتوا. غادي نخليها واحد ربع ساعة، عاد غادي نزيد عليها غادي نزيدو عليها الكريمة ونزيدو عليها الفانيليا. هنايا البنات خديت هاد ال moule هذا، كيبان لكم مع طاجي عامر. المهم خديت هاد ال moule هذا هو باش غادي ندير هاد القطايف، هو باش غادي ندير الحلوة. المهم البنات عذروني الا شفتوا شي حاجة ماشي تلهيه، داكشي مربج وهذا، عذروني اختي راني عييت والله الا عييت، تهلكت وقع عندي خاطر نبقى واقفة في الكوزينة. المهم غادي نخلط هذاك الكركاع. راني كنصور فيديو، قلتو سكتو ادم. شوفوا غادي نديرو اختي هنايا هاد القطايف، وهذا هادشي اللي بقى غنخليوه باش غادي نديروه من الفوق البنات. هانتوما داكشي اللي بقى غادي ملي غنكبوا الكريمة كيف ما شفتوا في التصويره غادي نديروا عليها هاد القطايف اللي بقات، غادي نرشوها من الفوق. وردوا بالكم البنات والقطايف، السكر ما خاصوش يتحرق، ها ردوا بالكم. هانتوما غادي نتسنى دابا واحد شوية عاد نزيد الكريمة على هذيك وال vanille. هنا البنات عندي هاد الكريمة هذه عندي ديال المقارنة، ولكن غادي نديرها هنايا. نتوما اللي بغيتو ديروا جيبوا كريمة باش تكونوا متاكدين ومضمونين، جيبوا الكريمة اللي كدار في الحلوة اختي. واخا راه ديال المقارنة هي دايرين عليها ديال الماكلة. انا شنو بغيت نقول؟ المهم ها نتوما خديت هادو، درت جوج ديال vanille، كل فانيه فيها 5 غرام هي هذيك، يعني vanille في المغرب راه فيها 10، فيها 10 غرام على ما اظن. ادم صافي اختي، دابا غادي نخلطو كريمة مع ال vanille، خلطو مزيان البنات، مزيان مزيان. صافي دابا غادي نجيو اختي ونكبوها على القطايف. يلا هكا يا اختي غادي نضيفوها. يلا حطوا معايا الكاميله، كريمة ناجحة محلبيه يا خوتي. الكريم هاد الكاميله شحال ثقيلة، ثقل من حياتي. واو واو يدي، واو يدي البنات. راه باقا غادي تجمد البنات، باقا غتشد في روحها، باقا غتشد في حياتها. صافي دابا غادي ناخذ ما يتبقى من القطايف وغادي نرشوهم عليها من الفوق. ما عرفتش كتسمعوني ولا لا، المهم غادي نرشو عليها القطايف بحال هكا. داكشي اختي كيشهي، يعني عطوني هادشي البارد، انا عطوني غير هادشي يكون بارد اختي، وراه كنحماق عليه، بالاخص ملي يكون فيه الجوع. المهم غادي نكملها انا بحال هكا وانا معاكم. وها هي البنات التحلية اختي ديالنا واجدة كيف ما كتشوفوا. ها نتوما ها زوينة البنات، غير جربوها وغادي تشوفوا. دابا راه باقا كتلعب حيت باقا سخونة، غادي نحطها برا تبرد، عاد غادي نخشيها في الثلاجة، وعاد غادي نغطيها بهذاك البلاستيك الغذائي ونخليوها حتى الغدوه ان شاء الله لا بقينا في الحياة. ايوا ها نتوما اختي الله يعطيني الصحة وصافي. هي البنات غسلت الدجاج، ماشي باقا ما غسلتوش، هي رقدته في الملحة وسكينجبير والحامض كيف ما كتشوفوا، وخليت واحد الدجاجة بانت لي انها صغيرة خليتها، قلت نديرها شي نهار تحمر. ها نتوما نديرها شي نهار تحمر. المهم غادي نعاود نقلب داكشي مزيان باش يدخل فيه داكشي جنجلان ويتغسل مزيان بالحامض. مرة كنقلب انا البنات هادشي هذا. ملي كندير الدجاج كنغسلو مرة كنبقى نقلب فيه، خليه واحد الساعة ولا اكثر. والله دابا ما بين غادي نسالي هاد المعاناة وهادشي غادي نكون غسلته صافي ودخلته للفريغو. وغادي نوريكم الصدر الاخر اشنو درت ليه ديال الدجاج. درت ليه الشريميله، شاء الله الصدر ديال الدجاج. ها انتم يا اختي، درت ليه شوية ديال القزبر ودرت التحميره، سكينجبير، البزار، الكركم، ودرت الزيت ودرت الملحة ودرت البصيله ودرت الثومه، وخليته هنايا اختي يترقد حتى الغدا ان شاء الله، الا بقينا في الحياة والا كتب لينا عمر. ها انتم شفتوا يا اختي، خاصو غير الشوا وخاصو اختي على الفاخر يا اختي. هذا واو على ريحه فيه، واو على ريحه فيه. البنات اللي في تركيا الا بغيتو ديروا التبوله ديال المتبله، تتبلوا اختي الدجاج، ديروها الطريقة اللي عطيتكم، والله حتى كتجي واعرة. وانتم كتخيلوا معايا الاطراف ما عندهمش مع داكشي المغاربة، ما عندهمش مع المغرب، ما عندهمش انا مع الماكلة ديالنا بزاف، ولكن فاش كنت في هاطي كنت كندير هاد الطريقة هذه، ها يمكن شفتوها في الفيديو. صراحة كانت كيعجبهم هاد الدجاج هذا، كيعجبهم. صافي اختي هنايا نمشيو نكملوا الميعنات اخواتي. تشوفوا شتا كتصب هنايا. عندي تقريبا كيلو ديال اللحم قطعته فحال هكا. هنايا وجدت المعدنوس، الثومه، جوج ديال الفلفلات. انا غندير معكم هاد الاكلة التركية الصينية باللحم. جوج الفلفلات حمرين، غادي نديرو اللحم هاد تانا، اللحم تانا عفوا، 5 الفصول ديال الثومه. هنايا عندي 3 ديال البصلات، كيلو ديال اللحم ديروا 3 ديال البصلات يكونوا كبار. وهنا هنايا خرجت الماكينة، غادي نطحن اللحم كفته، وغادي نطحن معاه هاد المعدنوس والفلفله والبصله. اخيرا البنات ساليت، واخيرا اختي عييت وحق الله الا رجليا ولاو يفتحوا ليا. نتوما صايبت قصريه ديال المسمن، ها هي اختي تقولبت في الدقيق، جايبه وحده دقيق ابيض وواحدة دقيق صفر، داك اللي مولفه كنجيبو دائما وكنشاركو معاكم. جبت منه وحده وجبت منه وحده بالغلط، حيت داك النهار دوخوني الدراري بزاف، جبت منه وحده في الغلط. جبت وحده بيضة وحده يعني ابيض ومخلط معاه القمح. ايوا حتى درتها وساليت، وجي جيت نشوف الباكيه بديت بغيت نسد، بقى فيها غير واحد شوية تقريبا، درت كيلو كامل بقى غير واحد شوية، ما عرفتش علاش ما زدتوش، قلت زعما باش ما نتمحنش الساعة راني تمحنت. ايوا اختي لقيت راسي دايرة البيضة الباكيه ديال اللي فيها البيض. يلاه البنات ماشي مشكل، ندهنوه بشي ندهنوه غيتكالي اللي بقى نديروه في الفريكو اختي، ما عندنا ما نديرو، الغالب الله الكبيدات. دابا غنديرو كاس ديالاتي غناكل، غادي نجرب من واحد الكوزينة بجمعه خفيفة وغنمشي اختي نجلس. صافي غنمشي اختي نجلس، الله يجعل العون، الله يعاون، الله يعاونات. الله انا مابقاش عارفه حتى الهضرة خرجت ليا من فمي عوض الله. هو صافي اختي يلا. الغزالات ديالي اختي شاركت معكم هاد الماسك هذا يا اختي اللي كنت كنديرو فاش كنت صغيرة، كنت كنديرو يا اختي راني نازله شوية لتحت. المهم كنت كنديرو اختي فاش كنت صغيرة، كنت كندير هاد الماسك فاش كيجي العيد، كندير اختي هاد الماسك ديال الخيار والحليب نيدو يا اختي، حليب غبرة ها انتم ها في الطويصه، درتو لوجهي درتو لعنقي ها انتم يا اختي. داكشي اختي كيبيض البشرة وكيرطب البشرة، كيخلي البشرة رطبه، والاخص الا كانوا عندك هذوك الحروق ديال الشمس، مشيتي للشمس وسماريتي، جي اختي للدار ضربي ليا بهذا الماسك هذا ديال الخيار. وبما انه الصيف راه وقت الخيار، راه الخيار ديما يعني ما كيتقطعش في الصيف، كيكون خيار زوين. ديري لي اختي خياره حكيها. وديري ليا مع واحد المعلقة كبيرة ديال الحليب غبرة كيف ما كان نوعه، ماشي ضروري انه يكون نيدو. ايوا تخلي اختي في البشرة ديالك واحد 30 دقيقة عاد اخوتي تغسلي وجهك. وما تنساوش انه الخيار كيحيد، نعم، كيحيد هذوك الهالات السوداء اللي كتكون عندنا تحت العين. انا اصلا شي مرة كيبانوا عندي ومرة ما كيبانوش عندي، ومناش غير من التليفون، حيت وليت كنقرب التليفون بزاف، ما كنديرش نضاضر، كنقرب التليفون بزاف لعينيا. صافي دابا اختي قطع. وهنايا الغسالات ديالي، المهم درت هذاك الماسك اللي ريح ليا شوية البشرة، وانا ملي كندير الماسكات كنرتاح واحد شوية. هنايا خليت داك الماسك 30 دقيقة، من بعد وليت كنزول فيه بحركات دائريه، عاد غسلت وجهي. المهم البنات هنا غادي يجيكم الفيديو شوية بالطول، حيت صورته على قبل الفيديو باش نلوح على قبل التيك توك، يعني باش نلوح هذا الفيديو في التيك توك. وهذا الفيديو هذا راه نزلته لكم حتى نتوما البارح في story. ما عليناش الكبيدات ديالي، هنايا الفيديو اختي غادي نساليه معكم. هنا غادي تكون ال finale، وكنتمنى تكونوا بصحة جيدة وباحسن الاحوال، ويدخل عليكم هذا العيد بالصحة والسلامة. وها هي اختي هنايا النتيجة، البشرة كتنقى، كتولي صافية مضويه منورة. ايوا اختي جربوا حتى نتوما، ونقول لكم تصبحوا على خير، ويعطيكم بوسه كبيرة واحلى واحلى متابعين.